السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو اللي غادي ندير فيه لا كوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديال لا كونطابيل جينيرال ديال سيمستر 1 سيسيون اوردينير ديال لي سيكسيون او اي اف بور الاف اس جي اس اكادير ديال هذا العام ديال 2017 و 2018. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنخدم معكم هذا الكي سي ام هذا باش ان شاء الله تستافدوا منه، وفي الراتراباج ان شاء الله تحاولوا تجاوبوا مزيان في ليكزام ديال لا كونطابيليتي جينيرال. بوغ هاد ليكزامان هذا اول حاجه هنا لو بلان كونطابل اي لي كاليكاتريس سون اونتوريزي، يعني مسموح انكم تستعملوا البلان كونطابل. دونك نبداو بالاكزرسيس نيميرو 1. بوغ ليكزرسيس نيميرو 1 شنو قالوا لنا لو 1 2017 pour la création de l'entreprise BHM a apporté un capital personnel de 700 000 dirhams et a emprunté à long terme une somme de 200 000 dirhams. Cet argent a été utilisé pour l'acquisition des éléments suivants: fonds commercial, le prix dialogue 150 000 dirhams, local 200 000 dirhams, mobilier de bureau 60 000 dirhams, matériel de transport 150 000 dirhams, matériel informatique 100 000 dirhams, marchandises 100 000 dirhams, matière première 200 000 dirhams, régler la moitié en espèces et l'autre moitié à crédit. Le reste de l'argent est déposé 50% en banque et 50% en caisse. Donc هذا هو الشيء اللي عطاونا هنايا. دونك هنا شنو ندير؟ نحاول انني نطراسي لو بيلون ديال هاد لونتربريز، يعني ندير واحد الشيما باش نعرف شنو وقع باش تفهموا مزيان. دونك شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا ان هاد لونتربريز بدات بواحد الكابيتال. هنا بالاكزرسيس بداو بواحد كابيتال كيساوي 700 ألف درهم. هي 100 ألف درهم. شنو زدنا ليه؟ زدنا ليه واحد امبران كيتساوي 200 ألف درهم. دونك شحال عطاونا ديال لارجون؟ عطاونا واحد لارجون ديال 900 ألف درهم، المجموع ديالهم بجوج 900 ألف درهم. هاهي 900 ألف درهم. دونك هاد 900 ألف درهم هاهي، هذا فلوس 900 ألف درهم. Donc, cet argent a été utilisé pour l'acquisition des éléments suivants. هذا l'argent شنو شرينا بيه؟ هذا l'argent هادو 900 ألف درهم شرينا بيه أول حاجة فون كوميرسيال، القيمة ديالو 150 ألف درهم. شرينا بيها لوكال، القيمة ديالو 200 ألف درهم. شرينا بيها واحد لوكال، القيمة ديالو 200 ألف درهم. ها هو. شرينا بينا بيه من بعد شرينا واحد الماطري، واحد الموبيلي دو بيرو 60 ألف درهم. واحد الموبيلي دو بيرو القيمة ديالو 60 ألف درهم. راه هاد 90 ألف درهم اللي شرينا بها هادشي. أبخي شرينا واحد الماتريال دو ترونسبور القيمة ديالو 150 ألف درهم. دونك ماتريال دو ترونسبور القيمة ديالو 150 ألف درهم. شرينا اوسي منه واحد الماتريال انفورماتيك القيمة ديالو 100 ألف درهم. دونك واحد الماتريال انفورماتيك القيمة ديالو 100 ألف درهم. دونك 100 ألف درهم. شرينا اوسي واحد المارشانديز القيمة ديالها 100 ألف درهم. دونك عندنا واحد المارشانديز القيمة ديالها 100 ألف درهم. enfin هاد الماتيغ بروميير القيمة 200 ألف درهم. ولكن هاد الماتيغ بروميير شنو قال لنا؟ قال لنا غير النص ديالها اللي شريناها من هاد الفلوس هادو، غير النص ديال الماتيغ بروميير اللي شرينا من هادي. دونك هاد الماتيغ بروميير اللي القيمة ديالها 200 ألف درهم راه غير 50% النص 50% اللي شريناها بهاد الفلوس هادي، يعني 50% شريناها بهاد لارجون اون اسبيس اون ارجون
50% شريتها بالارجون يعني 100,000 درهم، و50% الاخرى بالكريدي. دونك الكريدي يعني غادي يكون عندي واحد الكونت فورنيسور كيساوي 100,000 درهم، والفورنيسور غيدخل في الباسيف. دونك بالنسبه لهاد الماتيغ بروميير، بهاد لارجون شرينا بها غير 100,000 درهم فقط اللي حيدناها من هاد الفلوس هادو. دونك الماتيغ بروميير القيمه ديالها 200,000 درهم، النص اللي شريناه من هاد لارجون هذا يعني غير 100,000 درهم، والنص الاخر اكريدي يعني فورنيسور. دونك غادي يكون عندي واحد الكونت جديد في الباسيف اللي هو هذا إليمون دو باسيف، إليمون دو باسيف اللي هو فورنيسور، وفورنيسور القيمه ديالو 100,000 درهم. علاش؟ لان هاد الماتيغ بروميير نص تشرات اون اسبيس يعني من هاد لارجون، والنص تشرات اكريدي. دونك هادو هما لي زيليمون دو باسيف. دونك هنا ابخي نشوفو الا جينا جمعنا هادو ونقصناهم من هاد لارجون. دونك عندنا لارجون اللي عندنا 900,000 درهم، هادو هما اللي مزيان نقصوا منهم هاد لي زاشا اللي درنا، اللي جينا حسبناها نلقاوها 860,000 درهم. اللي جمعنا هادو كلشو 150 زائد 200,000 زائد 60 زائد 150 زائد 100 زائد 100 زائد 100 100 هادو 300,000. إلا زدنا 300,000 هي 600,000 زائدنا 200,000 هي 800,000 زدنا 60,000 260,000. شحال بقى في الفلوس؟ بقات لنا 40,000 درهم. هاد 40,000 درهم قال لي النص درنا في لابونك ونص في لاكيس. يعني النص شحال النص ديالها؟ النص هو 20,000 درهم مشى لابونك، والنص الاخر 20,000 درهم مشى لاكيس. دونك دابا نجيو نجاوبو على لي كيستيون. كيستيون نيميرو 1: كوشي لي بون ريبونس ريلاتيف او بيلون دو لونتربريز BHM. اول حاجه لا فالور دو لاكتيف ايموبيليزي. شنو هما لي زيليمون اللي داخلين في لاكتيف موبيليزي؟ اكتيف موبيليزي داخل فيه الفون كوميرسيال، ها هو داخل فيه اللوكال، ها هو داخل فيه الموبيلي دو بيرو، وداخل فيه الماتريال ترونسبور، وداخل فيه الماتريال انفورماتيك. هادشي هو اللي داخل في الاكتيف موبيليزي. نحسبناهم 200,000 زائد 150,000 هي 350,000، زدنا 60,000 هي 410,000، زدناها 150,000 اللي هي 560,000، زدناها 100,000 اللي هي 660,000. دونك الفالور ديال لاكتيف ايموبيليزي هي 660,000. دونك جواب صحيح. دونك صحيحه، نكونشي على هذه خطا. دابا قال لك لا فالور دو هذيك صحيحه، هذه خطا. لا فالور دو فينونسمون بيرمانون اي 700,000 900,000. الفينونسمون بيرمانون شنو فيه؟ الفينونسمون بيرمانون فيه الكابيتال اونبرا، والكابيتال 700,000 درهم زائد 200,000 درهم هي 900,000 درهم. دونك الجواب الصحيح هو دي، فينونسمون بيرمانون فيه 900,000. دونك الجواب الصحيح هنا عندنا هو او دي. نمشيو كيسيون نيميرو 2: كوشي لي بون ريبونس ريلاتيف او بيلون دو لونتربريز. لا فالور دو لاكتيف سيركيلو. لاكتيف سيركيلو شنو فيه؟ لاكتيف سيركيلو فيه المارشانديز وفيه الماتيغ بروميير جوج. المارشانديز 100,000 درهم والماتيغ بروميير 200,000 درهم، دونك هي 300,000 درهم. دونك لاكتيف سيركيلو الجواب الصحيح هو بي، فيها 300,000 درهم، ها هي صحيحه بي. بالنسبه للاكتيف بالنسبه للباسيف سيركيلو دونك راه بي صحيح. الباسيف سيركيلو 200,000 درهم. الباسيف سيركيلو فيه غير الفورنيسور، ها هو فورنيسور قلنا فيه 100,000 درهم، يعني راه هاد 200 هادي راه خطا. دونك الجواب الصحيح هنا هو بي، لان هادشي كلشي خطا باستثناء بي وهي صحيحه. D'abord, question numéro 3. Cochez les bonnes réponses relatives au bilan de l'entreprise BHM. La valeur de la banque. شحال لقينا في لا بنك؟ لا بنك لقينا فيه 200,000 درهم ولا كاس عفوا لا بنك لقينا فيه 20,000 درهم ولا كاس 20,000 درهم. دونك هنا الجواب الصحيحه لا بنك 10,000 خطا، لا بنك 20,000. دونك هذه صحيحه. لا فالور دو لا كاس 30,000 خطا، لا فالور دو لا كاس 40 خطا. دونك الجواب الصحيح هو بي فقط. question numéro 4. Quelles sont les bonnes réponses relatives au bilan de l'entreprise? توتال دو لاكتيف. توتال دو لاكتيف جمعوا لي زاليمون اللي كاين في لاكتيف. لاكتيف شنو فيه؟ لاكتيف غادي يكون فيه فون كوميرسيال، لوكال، موبيلي دو بيرو، ماتيريال ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، مارشانديز، ماتيريال دو بروميير، و لا بنك اي لا كيس. هنايا راه ممكن دير طريقه سهله.
انا ديجا حسبت الفالور ديال لاكتيف موبيليزي 660000 وديجا حسبت لا فالور ديال لاكتيف سيركيلون هي 300000 دونك 660000 زائد 300000 هي 960000 وحسبت لا كيس لقيت فيه 20000 ولا بونك لقيت فيه 20000 دونك غنجمع هاد لي زيليمون اللي كاينين في لاكتيف اللي هما الفون كوميرسيال لوكال موبيل دو بيرو ماتريال سبور ماتريال انفورماتيك مارشانديز ماتيير بروميير ولا بونك اي لا كيس كل واحد لقى عرفنا لي فالور ديالهم ها هما هنا ونجمعوهم باش يعطينا ان التوتال ديال لاكتيف غيساوي 100000 درهم دونك جاوب صحيح هنا ا توتال دو باسيف باسيف شنو فيه الكابيتال اون بران فورنيتور جمعنا هادو راه مليونيت والقاعده كتقول لك راه توتال اكتيف خاصو يساوي توتال باسيف غيكونوا مساويين بما ان لاكتيف فيه 100000 درهم راه حتى الباسيف غتكون فيه لاكتيف فيه مليون حتى الباسيف فيه مليون دونك هذه بخطا دابا لي ديت دو لونتربريز لي ديت هما لومبران اي لو فورنيسور هذا لونغ تيرم هذا كور تيرم دونك 200000 زائد 100000 هي 300000 دونك لي ديت دو لونتربريز اش كيساوي 300000 درهم دونك الجواب الصحيح هو دي دونك هنايا ا او تي بالنسبه للكيسيون نيميرو 5 كوشي لي بون ريبونس ريلاتيف او بيلون لو ريزلتا اي بالنسبه للكيسيون نيميرو 5 هذا غير كيسيون دو بييج وصافي راه الجواب هو اوكان ريبونس علاش لان هذا بيلون دو لا كرياسيون يلا لونتربريز تكريات واش واحد لونتربريز ديالها تكريات وغتكون عندها ريزلتا امبوسيبل راه ما يمكنش ديما في لو بيلون دو لا كرياسيون ما كيكونش ريزلتا الريزلتا كتكون في لا فان دو ليكزيرسيس الريزلتا كتكون في لا فان دو ليكزيرسيس حنا يلاه ديبي ديكزيرسيس ويلاه لا كرياسيون ديال لونتربريز راه امبوسيبل تكون ريزلتا يعني راه هنا راه توتال اكتيف كيساوي توتال باسيف يعني ما كاين لا ريزلتا لا والو دونك اوكان ريبونس دونك ديما كيقول لي واحد البيلون دو لا كرياسيون راه ما كتكونش فيه لو ريزلتا دونك هادو هما الاجوبه الصحيحه بالنسبه للاكزيرسيس نيميرو 1 دابا ننتقلوا للاكزيرسيس نيميرو 2 دابا ننتقلوا للاكزيرسيس نيميرو 2 بور ليكزيرسيس نيميرو 2 عطاونا نفس لونتربريز وعطاونا هاد لي زيليمون هادو هاد لي كونت هادو دونك هادشي في لا فان دو ليكزيرسيس دونك عندنا فون دو برودوي فيني عندنا اوتر برودوي اكسبلوطاسيون اشا اكسيتيرا دونك هنايا شفنا لي كيستيون شنو مطلوب منا سي بي سي دونك غنحاولوا اننا نديرو سي بي سي ديال هاد لونتربريز هادي عاد نقدر نجاوب على الاسئله ماشي نجي نجاوب سؤال بسؤال دونك سي بي سي نجيو نخدمو سي بي سي دونك حنا ندير واحد سي بي سي غيكون سامبل دونك ها هو سي بي سي دونك شوفوا لي زيليمون مع هذا ومع الاليمون والمونطون ديالو دونك توجور الا بغينا نخدمو سي بي سي كنبداو بالبرودوي ديكسبلوطاسيون دونك نبداو برودوي ديكسبلوطاسيون نشوفوا شنو هما لي كونط اللي داخلين في برودوي ديكسبلوطاسيون دونك اول حاجه عندي هاد الفون دو برودوي فيني فون دو برودوي فيني داخله في البرودوي ديكسبلوطاسيون دونك اول حاجه فون دو برودوي فيني القيمه ديالها 300000 درهم دونك ها هي المهم ها هي القيمه ديالها برودوي فيني فون دو برودوي فيني المهم هادشي انا ماشي مطلوب مني انني نحترم ديك الطريقه باش كنخدم سي بي سي زعما ندير لي بوست وداك الشيء كنكتب داك الشيء ديريكتومون يعني بلا باش ما نضيع الوقت دونك اول حاجه عندنا برودوي فيني القيمه ديالها 300000 درهم اللي انا هنا ما مطلوبش منك انك ترسم السي بي سي مطلوب منك تخش الى بمون ريبونس دونك بلا ما نحترموا داك ستركتور نديرو فوندو بيان سيرفيس برودوي نكتب لي بوست نكتب داكشي مزيان المهم نكتبوا غير لي كونت كيف ما كانوا صافي دونك عندنا برودوي فيني اوسي عندنا هاد اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون حتى هي داخله اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون هي اوترو برودوي ديكسبلوطاسيون القيمه ديالها 150000 درهم حتى هي داخله في البرودوي ديكسبلوطاسيون اوسي نشوفوا لي زيليمون هنايا اكسيتيرا عندي البرودوي فيني الفارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني دونك ها الفارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني الفارياسيون دو ستوك شنو هو الفارياسيون دو ستوك هو ستوك فينال ناقص انيسيال يعني 50000 ناقص 20000 ها 50000 ناقص 20000 دونك تعطيني 30000 دونك صافي ساليت ابخي نحسب شحال عندي في البرودوي ديكسبلوطاسيون توتال ديالهم الا حسبنا التوتال غتخرج لنا 480000 درهم ابخي انتقلوا لي شارج ديكسبلوطاسيون بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون اول حاجه عندي
عندي هنايا اشا دو ماتيير بروميير. دونك اشا دو ماتيير بروميير، دونك ماتيير بروميير الاشا ديالهم. بالنسبه للماتيير بروميير القيمه ديالها 150,000 درهم، ولكن جيت لاحظتوا هنا عاطينا لا فارياسيون دو ستوك. والقاعده شنو كتقول لك؟ القاعده الا بغيت نحسب ديما بنحسب دابا هنايا كنشد الماتيير بروميير، غنشد ديك القيمه ديال الماتيير بروميير غنقسمها من ناقص لا فارياسيون دو ستوك. مثلا الاشا اش كتساوي؟ تساوي لنا هذيك الماتيير بروميير، شحال شرينا الماتيير بروميير ناقص لا فارياسيون دو ستوك ناقص لي 3 زير الا كانوا. دونك هذه القاعده. دونك هنا لا فارياسيون دو ستوك عطي لي هاد لي 3 زير ما عنديش، ولكن الفارياسيون دو ستوك عندي. الفارياسيون دو ستوك هي 15,000 ستوك انيسيال 15,000. دونك الا جينا نحسبوا الفارياسيون دو ستوك نلقاوها زيرو. دونك يعني 200,000 ناقص زيرو هي 200,000. دونك كتبقى لي 200,000. دونك 200,000 درهم. 200,000 درهم. ابخي نشوفوا زي اخرين شنو عندي. عندي لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل. لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل كتكون في لي شارج دو بيرسونيل. المهم هنا عندنا شارج دو بيرسونيل. ماشي مطلوب مني ان نحترم داك الترتيب، لان قلت لكم كما قلت لكم حنا كنخدموا غير اكزام عادي، هنا باش نضيع الوقت نبقى اورغانيزي داك الشيء. دونك ريمينيراسيون دو بيرسونيل نشوف واش عندي شي ايليمون اخر داخل في لي شارج بيرسونيل. ها هو هادي شارج سوسيال حتى هي داخله في لي شارج دو بيرسونيل. دابا الا حسبت الريمينيراسيون دو بيرسونيل 25,000 درهم زائد 5,000 ديال لي شارج سوسيال عطاتيني 30,000 درهم. دونك هاد لي شارج دو بيرسونيل 30,000 درهم اللي فيها لي ريمينيراسيون دو بيرسونيل وفيها شارج سوسيال. ابخي نشوفوا ايليمون اخرين. عندي امبو اي تاكس. امبو اي تاكس هذا بوست بحدو. دونك امبو شحال القيمه ديالو؟ القيمه ديالو 5,000. دونك 5,000 في الامبو اي تاكس هي كتبتها. ابخي هاد الاونتروتيان اي ريباراسيون هذا داخل في الاوترو شارج اكسترن. دونك اوترو شارج اكسترن اللي عندي اليمون بزاف داخل في الاوترو شارج اكسترن. داكشي علاش خاصني نكتب التسميه ديال البوست اوترو شارج اكسترن. بالنسبه للاوترو شارج اكسترن شنو عندي؟ عندي اونتروتيان اي ريباراسيون ها هي الاولى. عندي فري دو ترونسبور، فري دو تيليفون و بريم داسورونس. الا جينا حسبناهم 30,000 زائد 4,000 زائد 9,000 زائد 2000 عطاتيني 45,000 درهم. 45,000 درهم. دونك هذا هو الاوترو شارج اكسترن داخل فيه هاد لي 4 اليمون. هنا بلون كونطابل اوتوريزي، يعني ممكن تخدموا بلون كونطابل وتحسبوا هادشي كله. ابخي نشوفوا واش عندي بقى عندي شي اليمون اخر. بالنسبه لهنا دخلت هادو كلشي، هذا دخلتو اللي دخلتو عن كلشي عليه باش ما نبقى نعاودو كلشي دخل. دونك هنايا عندنا دوطاسيون ديكسبلواتاسيون. دوطاسيون ديكسبلواتاسيون كتكون في لي شارج ديكسبلواتاسيون اللي هي 22,000 درهم. دونك دوطاسيون ديكسبلواتاسيون دونك فيها 22,000 درهم. دونك هادشي اللي عندي في لي شارج ديكسبلواتاسيون. دونك ابخي حسبوا شحال فيهم الطوطال ديالهم. إلا حسبناهم غتلقاوهم 302,000. 302,000. ابخي غنجي نحسبوا الريزلتا ديكسبلواتاسيون. الريزلتا ديكسبلواتاسيون هي البرودوي ديكسبلواتاسيون ناقص لي شارج ديكسبلواتاسيون. 180,000 درهم ناقص 302. دونك عطيني 178,000 درهم. 178,000 درهم. دابا نكملوا السي بي سي ديالنا، نمشيو ننتقلوا لي برودوي فينونسي. برودوي فينونسي. بالنسبه للبرودوي فينونسي نشوفوا لي زيليمون اللي داخلين في برودوي فينونسي. دونك اول حاجه عندنا غان دو شونج داخل البرودوي فينونسي. وعندنا ايضا هاد الانتيغي اي اوترو برودوي فينونسي. دونك عندنا الغان دو شونج وعندنا هاد الانتيري اي برودوي فينونسي. انتيري برودوي فينونسي. دونك في الغان دو شونج شحال في الغان دو شونج؟ الغان دو شونج فيه 7,000 و الاوترو برودوي فينونسي فيها 12,000. دونك 7,000 12,000. دونك إلا جينا حسبناهم غنلقاو كتساوي 19,000 درهم. 19,000 درهم. دونك هذا هو 19,000 درهم. هي 19,000 درهم. ابخي غننتقلوا لي شارج فينونسي.
Les charges financières شنو فيها les charges financières فيها هاد البيرت دو شونج البيرت دو شونج فيها 2000 بيرت دو شونج فيها 2000 هادشي اللي عندي في لي شارج فينونسي. ابري نحسبوا الريزلتا فينونسي. الريزلتا فينونسي هي البرودوي فينونسي موا لي شارج فينونسي 19000 ناقص 2000 يعطيني 17000. دونك ابري كنحسبوا الريزلتا كورون. نحسبوا الريزلتا كورون. الريزلتا كورون هي الريزلتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزلتا فينونسي 178000 زائد 17000 تعطيني 195000 195000. دونك ابري نحسبوا لو برودوي نون كورون. لو برودوي نون كورون شنو داخل فيهم؟ داخل فيهم هاد لو برودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون. برودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون. البرودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون. برودوي سيسيون ديموبيليزاسيون. برودوي سيسيون ديموبيليزاسيون القيمه ديالو 35000 درهم راه معطيها ليا. راه ممكن تخدموا بلون كونطابل باش تجبدوا هاد لي زيليمون هادو. دونك هادشي اللي عندي في هذا. ابري انتقل لي شارج نون كورونت. لي شارج نون كورونت شنو داخل فيه؟ عندنا هاد سيفونسيون اكوردي وعندنا هاد الفينا دي زيموبيليزاسيون سي دي. عندنا سيفونسيون اكوردي 13000. عندنا سيفونسيون اكوردي القيمه ديالها 13000. وعندنا ايضا هاد الفالور نيت دامورتيسمون الفينا. عاد تشوفوها تلقاوها فالور نيت دامورتيسمون القيمه ديالها 28 هي القيمه ديالها 15000. دونك نجمعوهم. الا جمعنا هادو يعطيني 28000. دونك هذه هي 28000 درهم. ابري نحسبوا الريزلتا نون كورونت. الريزلتا نون كورون هي البرودوي نون كورون موا لي شارج نون كورون. تعطيني 35000 ناقص 120000 تعطينا 7000. دونك 7000. Enfin, on termine par le calcul de résultat avant impôt. Résultat avant impôt. Le résultat avant impôt est le résultat courant moins les charges plus les charges non courantes. Donc 195000 زائد 7000 هي 202000. 202000. دابا سالينا نمشيو نجاوبوا على لي كيستيون. اول كيستيون 6 كاشي لي بون ريبونس. دونك لا فالور شنو اللي هنا اللي صحاح؟ لا فالور دو برودوي ديكسبلوطاسيون. برودوي ديكسبلوطاسيون شحال لقينا فيه؟ 480000. ياك هي صحيحه 480000 ها هي. دونك هذه صحيحه. لا فالور دي شارج ديكسبلوطاسيون. شارج ديكسبلوطاسيون لقينا فيها 302000 ها هي 302000. دونك سي هي صحيحه. دونك هنا ا و سي هما صحاح. كيستيون 7 كوشي لا بون ريبونس ريلاتيف au CPC. La valeur de produit financier. Produit financier شحال لقينا فيه؟ لقينا فيه 19000. produit financier les produits financiers 19000 هي صحيحه. لي شارج فينونسي. لي شارج فينونسي شحال لقينا فيه؟ لي شارج فينونسي فيها 2000. دونك يعني راه الجواب صحيح هو سي. هذه خطا. لي شارج فينونسي 2000 الجواب صحيح هو سي. كيستيون نيميرو 8 شحال كوشي لا فالور دي زوتر شارج اكسترن. شحال لقينا في لي زوتر شارج اكسترن؟ اوتر شارج اكسترن لقينا فيها 45000 حسبناها. اوتر شارج اكسترن 45000. دونك 45000. دونك الجواب الصحيح هو بي. لي شارج دو بيرسونيل. شارج دو بيرسونيل الجواب الصحيح هو سي 30000 هي حسبناها. شارج دو بيرسونيل 30000 راه درت كيفاش كتحسب 30000. دونك هادو هما الجواب الصحيحين. كوشي لي بون ريبونس. لا فالور دو برودوي نون كورون. لي برودوي نون كورون شحال لقينا في البرودوي نون كورون؟ لي برودوي نون كورون لقينا فيهم 35000. دونك لي برودوي نون كورون 35000. دونك ا صحيحه ها هي. هذه خطا. لي شارج نون كورونت. لي شارج نون كورونت لقينا فيها 28000. دونك دي صحيحه. ها هي شارج نون كورونت
28,000. ها هي لي شارج دون كورون 28,000. Question numéro 10. La valeur de résultat d'exploitation. Résultat d'exploitation لقينا فيها 178,000. ها هي résultat d'exploitation 178,000. ها هي 178,000 اللي هي البرودوي ديكسبلوطاسيون ولا شارج ديكسبلوطاسيون. الريزلتا فينونسي. الريزلتا فينونسي لقينا فيها 17,000. دونك 17,000 ما كايناش هنايا. دونك الجواب الصحيح هو ا. هنا كاتبين 16 19 دونك 17,000 ما كايناش. كوشي لي بون ريبونس. لا فالور دو ريزلتا كورون. الريزلتا كورو شحال لقينا فيها؟ الريزلتا كورو هي 178,000 زائد 17,000 غتكون 195,000. ها هي الجواب الصحيح هو بي. ها هي الريزلتا كورو 195,000. الريزلتا نون كورونت. الريزلتا نون كورونت لقينا فيها 7,000. ها هي دونك الجواب هنا الصحيح هي 7,000. اونفان الريزلتا افون امبو. الريزلتا افون امبو لقينا فيها 102,000. دونك الجواب الصحيح هو ها هو 102,000. هي هذه. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دابا مفهوم هذا. دابا ننتقلوا للاكزيرسيس نيميرو 3. دابا ننتقلوا للاكزيرسيس نيميرو 3. بوغ هاد ليكزيرسيس نيميرو 3 شنو عطاونا؟ عطاونا نفس لونتربريز وعطاونا واحد دوز اوبيراسيون ديال لو 4 1 وديال لو 6 1. Pour l'opération de le 4.1, vente de 1000 unités de marchandises au client Badr, prix unitaire de 100 dirhams, TVA 20%, rabais 2%, remise 5%, escompte 5%, 30% dirhams, 1000 dirhams assurés par la société Trans plus TVA sur transport 14%, facteur numéro 1 réglé en espèces. Le 6-1 2017, Badr retourne 300 unités de marchandises, facture avoir numéro A1. Donc, نحاولوا أننا نديرو لي دو فاكتور. الفاكتور الاولى الفاكتور نطراسيهم وابخي غنجاوب على لي كيستيون. دونك نبداو بالفاكتور الاولى. الفاكتور الاولى فاكتور الاولى فاكتور واحد. دونك لو مونطون بغيت. شنو هو لو مونطون بغيت ديال لا فاكتور؟ هو قال لنا باعوا 1000 انيتي ب 200 درهم للونيتي. 1000 انيتي ب 200 درهم الوحده. دونك 1200 هو المونطون بغيت. دونك هو 200,000 درهم. هذا هو المونطون بغيت. لي زيليمون اللي عندي ديما كنبداو بلا ريدكسيون كوميرسيال. ريدكسيون كوميرسيال اللي عندي الغابي وعندي الرميز. دونك غنبداو بالغابي. غابي 2%. 2% غتحسب على 200,000 درهم. 200,000 درهم يضربها في 2% غتعطيني 4,000. دونك عطينا 4,000. دونك ناقص ريدكسيون كتنقص. دونك 200,000 ناقص 4,000 غتعطيني نيت كوميرسيال. دونك هذا النيت كوميرسيال 1. علاش؟ لان عندي واحد الريدكسيون اخرى اللي هو الرميز. دونك 200,000 ناقص 4,000 غتعطيني 196,000 درهم. ابخي عندنا الرميز 5%. نحسبوا الرميز. الرميز 5%. دونك حتى هو كيتنقص. نحسبوا 5%. نشد 5% نضربها في 196,000 غتعطيني 9,800. 9,800 حتى هو كيتنقص باش يعطينا نيت كوميرسيال 2 يساوي ليا 186,200. دونك ابخي عندنا الاسكونت. الاسكونت 5%. دونك اسكونت حسبوا اسكونت 5%. دونك 5% حسبوا على هادي 186,200 نضربها في 5% تعطيني 9,310. دونك الاسكونت هو كيتنقص باش يعطينا نيت فينونسي. باش يعطينا نيت فينونسي. نيت فينونسي هادي ناقص هادي غتعطيني 176,890. دونك هنا ابخي نحسبوا تيفيا ديال المارشانديز اللي هي 20%.
التي ديال المارشانديز زائد 20% تحسب على هاد النيت فينونسي اللي ضربنا في 20% تعطيني 35,378. دونك التي في تتزاد. ابخي غنحسب المونطون تي تي سي. جو نحسب المونطون تي تي سي. المونطون تي تي سي يعني الاور تاكس زائد التي في يخرج ليا 212,268. 212,268. Après عندي البور. دونك لو بور عندي لو بور اور تاكس. لو بور اور تاكس هو 1000. تي في ديال لو بور 14%. تي في ديال البور 14%. غنضرب هادي في 14% عطيني 140. دونك هادشي كلشي راه كيتزاد باش يعطينا نيت ابي. باش يعطينا عفوا نيت ابي. نيت ابي إلا حسبنا النيت ابي يخرج لينا 213,408. دونك هذه هي الفاكتور الاولى. نمشيو دابا الفاكتور الثانيه. فاكتور افوار. شنو قالنا فيها؟ غوتور دو 300 يونيتي. شنو هذه الفاكتور ديال غوتور دو مارشانديز؟ يعني المونطون بغيت هو هذاك الشيء اللي رجعنا للكليون. شحال رجعنا؟ 300 يونيتي. شحال ثمن يونيتي؟ 200 درهم. دونك المونطون بغيت هو 300 في 200 هو 60,000 درهم. هو المونطون بغيت ديال هذه الفاكتور. دونك فاكتور 2. دونك المونطون بغيت هو 300 نضربوها في 200 دونك هي 60,000 درهم. دونك الفاكتور افوار نفس لي زيليمون اللي عندي في الفاكتور دوا كنحافظ عليهم باستثناء الترونسبور. الترونسبور هو اللي ما كنحسب، حيت الترونسبور ما قاليش ليا شي معلومه ان الترونسبور واش غتكلف به الفورنيسور ولا تكلف به الكل. ما عارف انا شكون غيتكلف بالترونسبور النوع ديالو. دونك ما كنحسبش الترونسبور، نحسبو غير التيفيا والرابي والروميز والاسكونت. صافي هادشي اللي نحسبو نفس لي زيليمون. يعني نفس هادشي اللي عندي هنا. انا عاود اول حاجه غابي 2%، 1200 يعني هاد 90,000 ضربها في 1000 في 2% يعطيني 1200. دونك نت كوميرسيال واحد 58,800. ابخي عندنا روميز 5%. 5% تحسب على 58,800 تعطيني 2940. 2940. ابخي نت كوميرسيال جوج عطينا 55,860. من بعد الاسكونت 5%. اسكونت 5%. 55,860 ضرب 5% تا هو كيتنقص عطيني 2,973. صرا حسبناه تحسبوا وتاكدوا. عطينا نت فينونسي. نت فينونسي 55,860 ناقص 2,973 عطينا 53,067. بعد نحسبوها التيفيا غير ديال المارشانديز. التيفيا ديال المارشانديز فقط. تيفيا 20%. تيفيا 20% غتزاد عطينا 10,613.4. دونك باش يعطينا هذا غنسموه نيت ا ريدوير باسكو هادي فاكتور افوار دو روتور دو مارشانديز. نيت ا ريدوير. نيت ا ريدوير. دونك هنا عطينا 63,680.4. دونك هذا هو نيت ا ريدوير. دابا غننتقلوا باش نجاوبوا على لي كيسيون. كيسيون نيميرو 13 كوشي لا بون ريبونس. النيت كوميرسيال الاول. النيت كوميرسيال الاول خرجت لينا فيه
196000. دونك 196000. دونك 196000 ما كايناش هنايا. على ا لا بي خطا. نت كوميرسيال 2. نت كوميرسيال 2 خصت لنا 186200. 186200 ها هي. دونك الجواب الصحيح هنا هو دي. هذا هو الجواب الصحيح دي 186000. او عفوا ماشي دي سي، هي 186200. 186200 هي سي. Donc, question 14. Cochez les bonnes réponses. Le net financier. Le net financier, خرجتنا فيه 176890. 176890 ها هي B. Le transport TTC. Transport TTC هو transport hors taxe زائد TVA ديال الترونسبور 1000 زائد 140. دونك هي 1140. دونك 1140. دونك سي صحيحه. هذا هو الترونسبور ديال تي تي سي، هو ترونسبور اور تاكس 1000 زائد تي في الترونسبور 14% حسبنا خرجتنا 140 جمعهم عطيني 1140. دونك ها هو الجواب الصحيح. ابخي كيستيون نيميرو 15. كيستيون 15 TVA sur marchandise. TVA sur marchandise حسبناها لقينا فيها 35378. 35800 هذه دونك صحيحه، هذه خطا. لو مونطون تي تي سي. لو مونطون تي تي سي ها هو 212 و 268. واش كاين؟ نو خطا. لو مونطون دو نيت ا بايي. نيت ا بايي خرجتنا 213408. دونك هي 213408 هي دي. دونك الجواب الصحيح هو او دي. كيستيون نيميرو 16. دابا في لونجسترومون كونطابل شي لو فورنيستور. الفورنيستور راه هو اللي كيبيع. الفورنيستور راه كيبيع. دونك فورنيستور ديما كيفاش غنديروا لا كونطابيليزاسيون دو فورنيستور؟ غنوريكم كيفاش. يعني هاد الفاكتور الاولى شي لو فورنيستور غنديرو فون دو مارشانديز. فون دو مارشانديز في الكريدي. دونك البايمون الموين دو بايمون قال لنا اون اسبيس. دونك لاكيس في الديبي حيت باع. لاكيس في الديبي. هنا عندنا اسكونت. دونك من كنبيع كيكون اسكونت اكوردي، كيكون في الديبي. اسكونت اكوردي. عندنا التيفيا. دونك غتكون ايطا تيفيا. ايطا تيفيا. تيفيا فاكتوري. عندنا aussi transport. عندنا transport par transporteur. دابا هاد transport par transporteur قبل ما نونغيستري لوبيراسيون ديال هذا راه ضروري كنونغيستري البيمون دو ترونسبور. يعني كندير في الدي بي ترونسبور سور فونت وكندير ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج وكندير الموين دو بايمون ديالو هو لا كيس. هذه قبل منها، يعني كنجي في لوبيراسيون ديال الفاكتور كتفاكتيرا على الكليون. دونك كنجي كنكتب هنا ترونسبور سيغ فونت و ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيغ شارج. لي مونطون راه كل حاجه كندخل بالمونطون. لا كيس كيدخل بالنيت ا بيي. الاسكونت بالقيمه ديال الاسكونت. فون دو مارشانديز بالنيت كوميرسيال 2. هذه كتدخل بالنيت كوميرسيال 2. الايتا تيفيا فاكتوري تيفيا ديال المارشانديز. ترونسبور هو بور اور تاكس و ايتا تيفيا ريكوبيرابل هو هاد الترونسبور هذا. دونك هذا هو سميتو. دابا نشوفوا شنو قال لي ماشي لو فورنيستور. دونك فون دو مارشانديز كريدي صحيحه. ايتا تيفيا فاكتوري كريدي صحيحه. لي 3 زير واش كاين شي 3 زير؟ هنا ما كاين حتى شي 3 زير ما كندخلهاش. دي بي تي اسكونت اكوردي صحيحه راه كيديبيتا. اي كريديتي فون دي برودوي اكسيسوار. هنا كنكريديتي ترونسبور سير فونت ماشي فون دو برودوي اكسيسوار. لو كان هذا كان ترونسبور فورفيتير ولا بروبر مويان غادي نكريديتي فون دو برودوي اكسيسوار، ولكن هذا باغ ترونسبورتور. دونك ما كاينش فونت ا برودوي اكسيسوار. دونك الجواب الصحيح هو ا بي دي. دابا شتي لو كليون. شتي لو كليون غير هذا الشيء هذا كنقلبو. يعني كندير بلاصه فونت كندير اشا دو مارشانديز. شتي لو كليون يعني غندير achat de marchandises في الديبي. TVA غتكون ايتا TVA
récupérable, surcharge. Transport غادي يكون transport sur achat لأن هذا شراء. هنا le moyen de paiement كان en espèce دونك لاكيس غادي يكون في الكريدي. وهنا غادي تكون اسكونت، غادي يكون اسكونت اوبسيوني حتى هو في الكريدي، اسكونت اوبسيوني. دونك هذا هو الكونطابيليزاسيون اللي كندير عند الكليون. اشا دو مارشانديز في الدي بي، ترونسبور سي اشا في الدي بي، ايتا تي في ريكوبيرابل سير شارج في الدي بي، لاكيس في الكريدي، الاسكونت اوبتوني في الكريدي. غير بالنسبه للايتا تي في ريكوبيرابل سير شارج راه كنشد التي في ديال المارشانديز زائد التي في ديال الترونسبور. عرفتي لو كليون ماشي فورنيسور كنفرقهم، تي في ديال المارشانديز فاكتوري وتي في ديال الترونسبور ريكوبيرابل. دونك بالنسبه للجواب دونك كنديبيتي اشا دو مارشانديز صحيحه، كنديبيتي ايتا تي في ريكوبيرابل سير شارج صحيحه، كنديبيتي ترونسبور صحيحه، كنكريديتي 3 زير. دخل شي 3 زير هنايا، ما كاين حتى شي 3 زير، ما كايناش. دونك هنايا كنكريديتي اسكونت اوبتوني صحيحه، كنديرو اسكونت اوبتوني. دونك عندنا ا بي سي دي كلشي صحاح بالنسبه للكليون. دابا نمشيو للريبونس ديال الفاكتور افوار. بالنسبه للفاكتور افوار حسبنا الاسكونت ا انولي، داك الاسكونت اللي حسبنا الاسكونت ا انولي. شحال لقينا حنا في الاسكونت؟ لقينا فيه 2973. دونك الجواب الصحيح هو ب، ها هي 2973. لا تي في ا انولي، تي في لا خصها انولي، ها هي 10613.4. دونك ها هي 10000 دونك صحيحه. لونيت ا ريدوير، لونيت ا ريدوير لقينا هذا دونك خطا. دونك الجواب الصحيح هو بي سي. بور لونجسترومون كونطابل، لونجسترومون كونطابل بالنسبه للفاكتور افوار سوا شي لو فورنيسور سوا شي لي كليون، غير لي زيكريتور كنقلب هاد لي زيكريتور كنقلبهم. هادشي اللي عندي هنا في الدي بي كنردو في الكريدي، واللي عندي في الكريدي كنردو في الدي بي. يعني شي لو فورنيسور يعني فون دو مارشانديز راه كانت في الكريدي دونك عاد تولي في الدي بي. دونك هنا يعني هادي ما كايناش كريديتي. دونك الجواب الصحيح هو اوكان ريبونس، لان في الفاكتور في لو فورنيسور غادي نديبيتي فون دو مارشانديز، هادشي غيتقلب، هادو غيتقلبوا. هادشي اللي عندي في الدي بي في الكريدي غادي يولي في الدي بي، في الكريدي اللي في الدي بي يولي في الكريدي. يعني كريديتي فون دو مارشانديز خطا، كريديتي ايتا تي فيريفيك هادي خصها ديبيتا، هادي خصها ديبيتا، هذا اصلا ما كايناش لان هادي غوتور دو مارشانديز. كان ديبيتي لاكيس نو، كان كريديتي لاكيس كنقلب. دونك اوكان ريبونس. Pour enregistrer la facture numéro A1, le client كنقلب لي زيكريتير. achat de marchandises كانت في الدي بي دونك غتولي في الكريدي. دونك ها هي صحيحه. ايتا تي في ريكوبيرابل كانت في الدي بي دونك غادي تولي في الكريدي. دونك صحيحه راه كنقلبوا لي زيكريتير. ديبيتي 3 زير ما عندوش علاقه هنا، هذا راه غوتور دو مارشانديز. ديبيتي لاكيس كان كريديتي دونك غادي يولي في الدي بي. دونك ديبيتي لاكيس صحيحه. اي ديبيتي الاسكونت اوبتوني صحيحه، حيت الاسكونت اوبتوني كان في الكريدي، ها هو غادي يولي في الدي بي. دونك هذا هو الجواب. دابا ساليت هذا ليكزام هذا، نتمنى انكم استفدتوا. غير واحد الملاحظه ما قلتهاش بالنسبه لهاد ليكزيستو، هو عطيكم هاد دو كونت، كتلاحظوا هاد دو كونت كاينين هنايا اللي هما لا بونك اي لاكيس. كاين اللي كيشوفهم كيقول لك فاش غندخلهم، هذا راه غير يدخلوا صافي، غير بياج وصافي باش يتلفكم. يعني ما عندهمش ما يدخلوا كاع حتى شي كالكين ما يجيش يدخلوا. حيت لا بونك كيون لا بونك راه هادشي راه كاين في لو بيلون، جاو من السي بي سي ما كندخلوش في السي بي سي. دونك نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون هادو. سمحوا لي واخا طولت لكم شويه الفيديو، لكن انا بغيتكم باش تفهموا مزيان. ان شاء الله الرطرباج من دوزو تعرفوا تستافدوا من هاد الاغلاط هادو، وتحاولوا ان شاء الله تجيبوا دي بون نوت. حيت الاستاذ راه يحط لكم نفس لا ميثود. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.